ها حمراويه يا حمراويه، يطير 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 وصعيب عليه باه يهبط، وكي يجي فوق الدار يبدا يستعرض. والله نحبو ياسر هذا ال mâle هذا من افضل من les mâles المفضلين عندي، هما المخيرين معناتها في الطيرة. ها حمراوي هذا نسميه حمراوي، شوفه يدور. هيا حمراوي. والله نحبو ياسر هذا المال هذا نحبو ياسر. شوف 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 العرض، شوف شوف الاستعراض، شوف فوق الدار فوق الحوش قد قد هذا. يا حمراوي، نعيط له حمراوي هذا. ها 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 شوف، لا زيد واحدة زيد. ها اليوم درنا. ها هذا الابيض صغير ثاني والله يهبط هذا. المهم اليوم ناكد لي على حمراوي برك. جاتو صعيبة باش يهبط اليوم. في هذا الصباح، الجميل هذا، ما شاء الله، جو الله يبارك، جو يعني الحالة سحاب، الحالة سحاب. شوف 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 حمراوي واش يدير، شوف شوف، هيا حمراوي زيد وحده، زيد زيد مسكين. يا حمراوي يا حمراوي، هذا ما قدرش. وراه ها هو منا، ها ها هو هو هو. نخدمو بال zoom شوية. voilà ها هو ليكم. نصفر لهم هكذا، نولفوهم بالصافره باش يبغوا غير يطيروا. ها جاونا حمام. يقول لك شوفني سما، شوفني هاني واش راني ندير. ها هو جا، ها هو جا، ها هو جا، ها ها يا حمراوي. تغيب له فوق الدار. هيا حمراوي، وحده زوج. هيا هبطنا اليوم في الصباح بعد. خلي المشاهدين يشوفوك. ها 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 هاي درك يهبط. هذا هو اسمه حمراوي. دوك يهبط نزيد نصوره لكم. هاي اهبط فوق الدار، روح. ها شوف شوف الحركة، شوف يوقف يفريني في الجو ويبقى يدور هليكوبتر، يدير freinage في الجو. ها ها روح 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 روح. ها طاف طاف. هبط حمراوي. حمراوي هبط، حمراوي هبط. هذا هو احمر احمر. شوف فوق، شوف ما شاء الله، يطير ويدور ويقعد فوق الهواء ويفريني في الهواء ما شاء الله، كما كنا نشوفه في الجو. ونزيد نوريكم باباه وامه من السلالة اللي خرج منها. هذا باباه. هذا باباه، هذا بيو. شوف الشبه له بعدها. هذه امه، هذا بيو. بيو هذا كي نطلقو ما عادش يهبط خلاص، ومن بعد يطيح في كاش دار جيران، كاش بلاصة، نقعد نحوس عليه. هذا هو. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو. ما تنساوش ديروا لنا abonnement، subscribe في القناه، واي حاجة ان شاء الله راح نبارطاجوها لكم، ديما معنا جديد ان شاء الله. وتحياتنا من قناة الحمام الجزائرية لكل مربين الحمام في الوطن العربي وفي كل انحاء العالم، تحياتنا.